صباح الخير والأمل والحب والحياة من أشهر مدينة في سنة 2024، رفح. الحمد لله الفاكهة الوحيد اللي موجود الآن في غزة البطيخ، زراعة فلسطينية في أراضي فلسطينية، اللي قطفوها فلسطينية واللي حياكلوها بس الفلسطينية. عالسكين يا بطيخ، حمار وحلاوة يا بطيخ. هذا مش بطيخ، هذا عسل. تسكروا الأرض، تسكروا الحدود، البحر، حلول السماء موجودة. أعطيها بطيخ. الموضوع مش بس مجرد فاكهة، الموضوع انه مواقع التواصل الاجتماعي بتحضر انه انت تحط علم فلسطين، فاحنا بنتحايل عليهم وبنحط رمز البطيخ، لانه البطيخ بيحتوي على كل الوان علم فلسطين.